ورحمة الله وبركاته. بنات الخير، حياكم الله. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير واموركم طيبه. اولا كنعتذروا على طول الغياب ومرحبا بكم في متجركم كيف العادة مع اختكم زهره ناطني، متجر Proud Muslims. فان شاء الله اليوم غنقدم لكم، مادام اننا رجعنا لكم ان شاء الله نحط لكم الفيديوهات في اليوتيوب، غنقدم لكم اول تخفيض ديال موسم الشتاء باذن الله اللي غادي يكون في هذا الجيلي اللي تبارك الرحمن جيلي راقي جدا، مواصفات جد راقية وساتر تبارك الرحمن. كيف ما كتشاهدوا كيجي على هذا الشكل وكيجي بالقط. بطبيعة الحال الاخوات اللي غادي يبغيو يشوفوا التفاصيل ديالو كيفاش دايرين، كيجي على هذا الشكل هذا بهذا ال détail هذا كيف ما كتشاهدوا، وكيجي فيه القب ديالو. بطبيعة الحال بالنسبة للاخوات اللي غادي يبغيو ال pack فيه العباية والجيلي 300 درهم، وبالنسبة للجيلي بوحدو غيكون الثمن صادم. معروف انه هاد ال qualité ديال هاد الجيلي هذا ثمنها هو 180 درهم. هاد المرة ماشي 180 وماشي 150، فقط 130 درهم ان شاء الله. مرحبا بكم، غنوريكم اللوينات. اول لون هو هاد الموف، ثاني لون اللي هو هاد ال gris اللي تبارك الرحمن تا هو كيجي غزال، ثالث لون اللي هو هاد ال vert militaire كيف ما كتشاهدوا، رابع لون هو هاد ال rose cachemire، خامس لون اللي هو هاد ال bleu marine. كنعاود نكرر الثمن ديال العباءة بالجيلي 300 درهم والجيلي بوحدو البنات 130 درهم. مرحبا بكم. اول استفسار يكفي انكم تواصلوا معنا عبر احد الارقام اللي غنخلي لكم في الفيديو هنايا. مرحبا بكم والف مرحبا. وغادي نعاود نشير لكم الموقع، المحل في مدينة الدار ونواحي الدار البيضاء، وكنديروا la livraison جميع المدن المغربيه. وانتظرونا ان شاء الله في الفيديو الجاي. واول مرة غنقول لكم تخليو لينا ان شاء الله تعليق زويون في les commentaires بطبيعة الحال، لانه شحال هادي ما حطينا لكم شي فيديو، باش يرجع ان شاء الله التفاعل في القناه. ومع السلامه.